السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اخواتي العزيزات. نتمنى انكم تكونوا كلكم بألف خير ومرحبا بكم من جديد في مطبخ ناني. كما كتشوفوا معايا اليوم غادي نشارك معكم الطريقه ديالي في الاحتفاظ بالربيع، اي القزبور والمعدنوس والكرفس. نظرا لاقتراب حلول شهر رمضان كنحتاجوا لهذا الربيع كثير في الوصفات ديالنا وفي الحريره، دونك كنخزنو عندي في الثلاجه. وانا ما كنديروش في المجمد لانه الا كان في المجمد كيفقد النسمه ديالو كذلك اللون ديالو. كنحتفظ به بواحد الطريقه اخرى اللي غادي نشارك معكم. اول حاجه كنديروها اننا كناخذوا الربيع كنغسلوه مزيان وكنخليوه حتى كيتقطر، ومن بعد كنحطوه هكا فوق واحد الزيف باش ينشف. انا راني غسلته البارح في الليل وخليته حتى تقطر ومن بعد حطيته فوق هاد كما كتشوفوا راه ناشف مزيان ما فيه حتى قطره ديال الماء. هاد القضيه مهمه بزاف، انه ما خصوش يكون فيه الماء، خصو يكون ناشف مزيان باش يبقى يصبر معكم مده طويله. ثم كناخذ الربيع على هذا الشكل، كنبقى ناخذ العريشات كنقادهم على هذا الشكل باش يجيوني ساهلين في التقطاع ديالهم. كنبقى مستمره على هذا الشكل حتى كنكمل الربيع اللي عندي كله. طبعا انا عندي هنا شويه ديال المعدنوس، شويه ديال القزبر، وعندي قليل من الكرفس. هذه ماشي الكميه اللي غنحتاج، ولكن غير باش نشارك معكم الطريقه. دونك غادي نبقى مستمره على هذا الشكل حتى كنكمل الكميه اللي عندي كلها. وطبعا هكذا الا كان شي ربيع اللي ماشي هو هذاك ولا شي حاجه خايبه كنحيدوها، كنقيوه مزيان. نبقى مستمره على هذا الشكل حتى نكمل. كما كتشوفوا معايا اخواتي، بعد ما قديت هكا القبيطات اللي عندي كلهم، عندي هنايا القزبور، عندي هنايا المعدنوس، وهنا عندي القليل من الكرفس. غادي نبدا دابا نطحن. غادي نبدا بالقزبور وغادي نشارك معكم جوج طرق ديال الطحين في الترموميكس. طبعا نتوما الا ما كايناش اله الترموميكس يمكن تقرضوهم بالموس فوق القراده، ولا بهذيك الاله اللي كيطحنوا بها الربيع. راه كاينه دوك الالات الصغار اللي كيطحنوا بهم الربيع والثوم. نبداو على بركه الله. غادي نبدا بالقزبور. غادي ناخذ الترموميكس، غادي نديرو على هكا يدور على السرعه 8 وهو خاوي. ثم غادي ناخذ هنا غادي نطحنوه بالعواد ديالهم. غندير هذا الشكل. هانتوما هكذا كيكون القزبور ديالنا كله طحن. الان غادي ندوز للطريقه الثانيه، غادي نوريها لكم في المعدنوس. غادي ندير هذا في واحد الاناء ثم ندوز للطريقه الثانيه. بعد ما خويت البول كما كتشوفوا غادي ندوزو باش نطحنو في المعدنوس هنا غادي نطحنو بلا عواد. صبر نزل لكم الكاميرا شويه تشوفوا. هانتوما غادي نحيد لي هاد العواد على هذا الشكل، ثم غادي نديرو في البول. ها هو غادي نسد غادي نبروغرامي تيربو وغندير نص دقيقه، وغادي ندور هذا. غادي ندور 3 ديال المرات. صافي في دقيقه في سكوند ونص راه كيكون واجد عندنا. غادي نفتح وكيكون هذا هو الشكل ديال الربيع ديالنا. غادي نديرو حتى هو في واحد الاناء، ثم غادي ندوزو باش نطحنو الكرفس. والان غادي ندوز نطحن الكرفس ديالي. ندير ليهم هكا، ندير هكا ثم غندير السرعه 8. صافي ملي كتسمعوا الصوت ديال الترموميكس تغير صافي كتحلوه. كيكون الكرفس ديالنا حتى هو الطحن. كما كتشوفوا كميه كثيره من الربيع كنطحنوها في ظرف وجيز. دابا غادي ندوز حتى هو نحطو في واحد الاناء وندوزو للمرحله الثانيه.
كيف ما كتشوفوا عندي هنايا المعدنوس وهنا القزبر وهنا الكرفس، وهنا طبعا عندي هاد القراعي اللي كنكون مطيباهم في الماء السخون و باش يتعقموا، كنحطهم فوق واحد الزيف، فوق واحد هكا المنديل ديال المطبخ حتى كينشفوا مزيان. ما كنشفوهمش بيدينا، ما كندخل، كيبقاو هكا حتى كينشفوا بوحدهم. ومحضره هنايا شويه ديال الملح، زيت الزيتون وريقه ديال سيدنا موسى. اول حاجه كنديروها كنرشوا القليل من الملح على غير شويه بحال هاد الشكل هانتوما، وطبعا نديرو بحساب هاد الملح الا كنا كنطيبو، ما نكثروش. ثم كندير عليه الزيت على هاد الشكل، خاص يتغطى كله بالزيت. صدقوني هاد الطريقه زوينه، الربيع كيحافظ على النسمه ديالو وكيحافظ كذلك على اللون ديالو، ماشي بحال لا درناه في المجمد كيكحال وما كتبقاش باقي فيه لا نسمه لا والو. هكذا كيبقى، ويمكن تحتفظوا به في الثلاجه على هذا الشكل لمده شهر. كذلك الا بقى برا ديال الثلاجه ما كيوقع ليه والو. المهم غادي ندير هكا حتى نعمرهم بالزيت كلهم. طبعا انا درت لهم زيت الزيتون، لكن الا بغيتو ديروا زيت المائده يمكن ديروها. كنخلطوا هكا باش الربيع كله يتلبس هذا الزيت، باش ما تخلطوش ليا النسمه على هذا الشكل. طبعا هذه الكميه راه قليله، الا بغيتو ديروا كميه كثيره كديروا كميه كثيره. انا كنفضل ندير مادام ما كيعجبنيش في الخدمه ديالو كندير الكميه اللي غادي تقدم، ومن بعد ملي كامل عاود ندير كميه اخرى. صافي على هذا الشكل. الان كناخذوا القريعات ديالنا ثم كنديروا هذا الربيع وسط من القرعه. كنحاول اننا نخدو على هذا الشكل، ثم كنطيب القليل من الزيت. خاصو يتلبس كله بالزيت. ثم كناخذ واحد الوريقه ديال سيدنا موسى كنحطها هكا صافي، وكنحكم الاغلاق ديال القرعه ديالي وكنحطها في الثلاجه. كندير نفس الشيء مع هادو كلهم ونتلاقاو من بعد. بعد ما كنكمل الكميه ديال الربيع اللي عندي كما كتشوفوا كنكون وضعتها في القرايه، كندير لها ورقه سيدنا موسى. خصنا نسدوهم مزيان. ثم كندير كل حاجه كندير فيها السميه ديالها، كندير كرافس، معدنوس، القزبور، هكذا ما كيتلفوش ليا لانه كلشي خضر كيبان كل واحد. ثم كنوضعوهم في الثلاجه، يمكن يبقاو في الثلاجه لمده شهر كامل، ما كيبقى لهم، ما كيوقع لهم والو، ما كيتغير لا اللون ديالهم ولا المذاق ديالهم، حسن من اننا نوضعوهم في المجمد. كما كتعرفوا المجمد كيفقد الربيع النسمه ديالو، كذلك كيفقد اللون ديالو. كنتمنى انني نكون فدتكم في هذا الفيديو، وكنشكركم على المتابعه والمشاهده ديالكم، وكذلك على التعليقات ديالكم. وكنشكر الاشخاص اللي مشتركين معايا في القناه، وكذلك كنشكر الاشخاص الجدد اللي عاد تشاركوا معايا. ما بقى لي الا نقول لكم شكرا، ونقول لكم الى اللقاء في وصفه قادمه ان شاء الله في اطار الاستعداد لشهر رمضان المبارك. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحه والسلامه، والله يجعله مغفره للذنوب. الى اللقاء.